السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعد مساكم. برحب فيكم من منزلي المتواضع، وبحب أقولكم أهلا وسهلا فيكم. برحب بجميع متابعيني على صفحات التواصل الاجتماعي وعلى قناة اليوتيوب. اليوم راح نحكي عن مشكلة بيعاني منها كثير من الناس، هي مشكلة السعال، القحة. طبعا السعال كلنا بنعرف انه احد الاعراض اللي بترافق الامراض اللي بتصيب الجهاز التنفسي، واحنا بعد ما نتأكد ان قمنا بعلاج المرض اللي ادى عنا للقحة او للسعال بمتابعته مع الاخصائي، نقدر ندعم علاجاتنا بامور طبيعية كثير، منها استخدام عشبة الزعتمان عن طريق اضافتها طبعا لاي نوع من انواع المشروبات الساخنة اللي احنا بنشربها. مثل اني بقدر اعمل انا كاسة شاي، احط زعتمان مثلا بالاضافه الى المراميه او للنعناع او للنكهه اللي انا بحبها، راح الاحظ فرق جديد بانه الزعتمان قادر على انه يهدي هاي السعله ويساعد في اخراج السوائل مثل البلغم من الجهاز التنفسي. بالاضافه ايضا نقدر نحكي كمان عن مغلي الزعتر الاخضر والزعتر الفارسي، اللي بيلعب دور كبير جدا في تحسين الاعراض اللي بترافق امراض الجهاز التنفسي، واهم القحه والسعال، بانه بيهديها وبيسهل عمليه خروج البلغم. نتمنى صحه طيبه للجميع، ونتمنى السلامه للجميع، وشكرا جزيلا لكم ويسعد مساكم، ونتمنى لكم ليله سعيده.